عسلامة، مرحبا بكم. Donc باش نكملوا مع بعضنا، باش نشوفوا la propriété align self بالنسبة لل flex child ان شاء الله مع بعضنا. Align self تاخذ les valeurs نتاعها، تاخذ auto كيما تاخذ stretch، تاخذ برشا حاجات. Donc باش نشوفوها مع بعضنا في الفيديو هذا، خليكم معنا بعد l'intro. Donc نجيو مع بعضنا لل contenu هذايا. كما تشوفوا ال flex parent هذايا، donc نعطيه un min width، OK، نعطيه min height، OK، height نعطيه par exemple 400 pixels، OK، 400 pixels، OK. هاكا جي stretch with fit content، OK، عبى ال contenu الكل. باهي، باش نجي انا لهنا par exemple، باش نجي للعنصر مثلا الثالث، هاي الثالث، ونقولوا par exemple align self، align اللي هو مثلا باش نقولوا auto، OK، auto ماهوش باش يصير حتى شيء. Donc علاش مش يصير؟ خاطر هي ال auto هذيك la valeur par défaut. باهي، نجي لهنا نقولوا align self par exemple flex start، flex start، OK. Donc شنو صار؟ Donc مشي في start. كي نقولو انا flex end، flex end، voilà، جا لهنا. نقولو center، جا في ال centre، OK. Donc هذه align self توفر علينا برشا برشا حاجات، donc تعاوننا في برشا حاجات. Donc احنا شفناها توا ك simple exemple، اما من بعد كي ندخلوا في الخدمه في la création de template باش تشوفوها donc حاجه عظيمه ياسر. Donc نجم نعمل حتى هاو، حتى نعمل العكس، نجي لهنا نقولوا align self، align self، ونعطيه par exemple نقولوا flex start، OK، flex start. Donc جيت flex start من هنا. Donc نمشي مثلا ل l'élément نتاعنا هذا، le 3 هذايا. Donc نجي مثلا نقولوا center، نقولوا auto هاك، ولا نقولوا stretch، OK، stretch زاد ياخذ هاك stretch. Donc هاكم ولاو هذوكم الصغار، وهذايا ما ياخذ ال fit content الكل. Donc ماهيش حاجه كبيره ال align self. كان نجيو لهنا في الكود نتاعنا ونزيدو عليها، donc نزيدو نعملو la propriété align self، سامحوني، align self، align self، voilà. نجي نقولو هذايا راهي تاخذ auto وتاخذ stretch، stretch، وتاخذ flex start و flex end و center، OK، وتاخذ زاده auto stretch وكذا وكل شيء. Donc هذوما هما les valeurs وتاخذهم ال align self، هاكم تشوفوا. به هذوما نحطو en commentaire باش تعلموا كل شيء. Donc هذوما الكل les propriétés اللي تعلمناهم for parent، وهذوما for child وكل شيء. Alors عندنا une information صغيره اللي هي حاجه باهيه، هذه ال Flex Froggy Game، هذه حاجه باهيه على الاخر. Donc لعبه باهيه برشا باش نعملوها في الفيديو الجاي ان شاء الله. نتمنى تقصوا، معناها ما تمشيوش الفيديو الجاي، تعملوها وحدكم في، معناها كي تكملوا الفيديو هذا تخدموها وحدكم، تتعلموا، ومن بعد تشوفوا الحل في الفيديو الجاي، OK. Donc فما ال Flexbox Froggy هذا، وفما زاده ال Flexbox Zombie، OK. Flexbox Zombie زاده حاجه باهيه برشا. Donc كان نجيو لهنا لعبه حلوه حلوه ياسر زاده. Donc تجي لهنا هكا تبدا تعمل sign up وكل شيء، تبدا بال chapitre الاول هاو the crossbow. Donc تعمل continuer. Donc شوفوا، donc لعبه فيها برشا suspense حلوه ياسر. Donc هاكا هو باش يطلق السهم، OK. Donc يقول لك ديما هاكا buy we can anytime. حتى الصوت نتاع اللعبه هاو تو قوي في l'amplificateur تسمعوها. Donc لعبه فيها برشا suspense حلوه برشا، في نفس الوقت donc تعلمك ال flex، OK. Donc قلنا display flex، قولوا هنا قال لي flex direction setting، قولوا flex direction، تسمعوا في صوت اللعبه. Donc flex direction نقولوا row، OK، row reverse، reverse، OK. هاكا دار. Donc هو كان متلفت هكايا. باش يطلق السهم. قال لي باش يطلق السهم لهنا، okay. قلت له row flex direction row reverse باش تبدل، okay. كان نجي نفسخ هذه، طيب متلفت غادي، okay. donc باش نحطو في ال positionnement نتاعو صحيح باش نقلبو، donc يولي row reverse، voilà هكا تقلب مريقل. donc نعمل هكا next level par exemple، يقول لي the zombie broke out the front once on the toll. donc aim to solve with flex direction column. flex direction column باش يشد colonne. donc كان نعملو flex direction column، okay هاك. donc باش يضرب هوني، okay، وباش يضرب بال flèche. donc خلينا نقصو شويه. donc هذه تعلمكم برشا حاجات اللعبه هذه، وزاد ال flex box Froggy. نتمنى تعملوهم الكل هذوما، تلعبوهم وتوليو حاجه معناها très très excellent في ال flex، حاجه مهمه ياسر. باش ان شاء الله نشوفوهم مع بعضنا les games هذوما ان شاء الله في الفيديو الجاي. اعملوهم وحدكم من غير ما نوصيكم. donc وان شاء الله بعد ال flex ان شاء الله باش نقراو ال grid، مش توا، après 3 ولا 4 فيديو اخرين ان شاء الله. enjoy، à la prochaine.